السلام عليكم شباب، كيفكم؟ شو اخباركم؟ اليوم رجعتكم مقطع جديد. شكرا لكم على التفاعل يا شباب، اقسم بالله التفاعل صار بهالقناة مو طبيعي يا شباب. عن جد انه كل ما اشوف هيك تعليق، كل ما اشوف هيك اشتراكات، لايكات، اقسم بالله بفرح قلبي يا شباب. هيك على رمضان وهيك اجواء رمضان يا شباب، فوق كل هالتفاعل يا لطيف يا شباب. اليوم يا شباب رح نعمل ردة فعل على مقاطع رمضان، على مقاطع مضحكة مختلط يعني، وان شاء الله ان شاء الله ما يطلع لي فيديوهات اكل ما اكل. والله لو بيطلع لي فيديوهات اكل لانجل انا، لانه جوعان وعطشان يا شباب، عطش مو طبيعي يا شباب. لا تنسوا اللايك والاشتراك، خلينا نوصل الحلقة تبعنا على 6000 مشترك. وقولوا لي على الكاميرا، الكاميرا ما بعرف اذا منيحة ولا ما منيحة يا شباب، والله العظيم هي شريتها جديدة يعني. وخلينا نبدا، ان شاء الله ما يطلع لي فيديوهات اكل. ارجع نعم، اي والله هي برمضان يا شباب. انا هموتك، هكسر. ويلي شو هذا يا شباب؟ والله اخوك يا لطيف، اخوك اللي يتنمر على اي حاجة. والله خرافية يا شباب، اقسم بالله انه خرافية. البنات في رمضان قبل الفطور بالمطبخ يطبخن، وبعد الفطور برضو بالمطبخ يكونن يجلن، والشباب قبل الفطور نايمين وبعد الفطور طاشين. اللهم انصر عبادك المظلومين. عليك عليك نكتة، اقسم بالله شي بقرف على هالنكتة، اقسم بالله يا شباب. شو ها؟ هني ساكت في رمضان، هلا اقعد انا سبه في رمضان، هني ساكت. تحول من شوي العياط هذا يا شباب. شو عم يصير؟ شو عم يصير؟ الو الو. والله فاتت عليه ولا هون استوعب الصدمات ورا بعض. الحمد لله حاليا ولا فيديو طلعنا اكل، الحمد لله. خد الخد. احا لسه ما قلنا، لسه ما حكينا. هذا المثل حقيقي، اذا قالوا لك خدك عسل. انا بدي افهم يا شباب، هيك مقاطع هيك شوف عسل، انا الصراحة ما بحب العسل، بس هيك مقاطع بتطلع ليه ما في، والله اقسم بالله يا شباب ما بتطلع لي بالايام العادية غير رمضان، بس برمضان بتطلع. سبحانه سبحانه. طبعا كلها مستنية رمضان عشان الفيديوهات. What the fuck is this? استغفر الله، شو هالحركات هي يا شباب؟ اقسم يعني بتضحك. ما بتضحك، ما بتضحك، عمل فيها انك بتضحك يعني. كسرت على واحد وشردت وشردت وشافك بالاشارة. لك شكله الكلب هذا يا زلمة، والله خرافية. طب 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 طباني. حلو والله عليك، والله مبين كأنه شيخ يا زلمة. بلشنا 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 خلاص خلاص. دابكم دابي يعني، يعني حاطين افطر عليكم يعني، هلا افطر عليكم. شو هالولدن هي يا شباب؟ What the fuck? انت بدي افهم، انت وقت ساعد هيك تعمل الفيديو مياو مياو مياو، تعمل هذا الفيديو تتفرج عليه بتحس انك wow، شو هالابداع هذا يعني؟ هيك بتفكر انت هذا الشيء؟ بتفكر يعني انت ولا ما بتفكر؟ ولا مو مثلنا انت ما بتفكر؟ خلاص، بتعرف شو يعني كلمة خلاص؟ خلاص. اعمل له mention. ما بدي اعمل له mention. حاجة بقى، حاجة، حاجة بقى، حاجة. عن جد الصينيين هيك بتحسهم بعالم تاني يا زلمة، ولا كأنه بعالمنا. مو كأنه حاجة يا شباب، مو كأنه انه تفضل. والله حلوة غنية ها. استغفر الله، نحن برمضان، في رمضان. اي والله. والله خرافية، اقسم بالله انها خرافية يا شباب. لا لا، هذا الهندي. انت نفر ما في خوف ياكل، انت ما في خوف ياكل ده، ما في خوف. على القرف. What the fuck? لا والله اصلا طلع عياط يا شباب، اقسم بالله خرافية. عليك. الطالب الذي يحب زميلته في الكلية، لا لمسها ولا كلمها ولا كلمها في التليفون ولا بعت لها رسالة ولا بيبص لها، بيحبها يا تمام. لأنها منتقبة. تمام. زنا. خلينا ساكتين، خلينا ساكتين. عبينا الكرش ولكن تظل قلوبنا فارغة. يعني تبع الغرامات، يعني العشق. الله الله، يعني ابكي هلا، يعني انا ابكي. متى ما عبيت الكرش خلاص انت وصلت لمرحلة السعادة مستحيل توصلها بحياتك. لا تعمل فيها زعلان يعني، قلب حزين يعني انت. لا والله عن جد صحيح والله. يضحك يسخن. والله خرافية يا شباب. بس على كيف امك الدين هو يعني، اذا ضحكت لحد على كيفك امك انت يعني حتدخل النار بسبب اني ضحكت بس. وحاجة تطلعوا لي فيديوهات شاورما، لاني والله العظيم لكسر الكاميرا. تمام؟ لما تتصل لصاحبك النصاب عشان يرد فيلم. والله خرافية يا شباب يا زلمة، والله ظابطها على السانتي. هدلك ما يا ريتني ما حكيت لك، يا ريتني ما حكيت، يا ريتني ما حكيت. ما دخلني انت، عجبوا معي، ما دخلني يا شباب. قمة الإحراج. بسم الله. هي قمة التعذيب، قمة التعذيب هي. ما اكل سكر. هذا يا شباب تتذكرون هذول ب 2016؟ اقسم بالله انا وصغير كنت قاعد اتفرج عليهم، اقسم بالله تذكروا انا كنت قاعد اتفرج عليهم، وكما كما اقعد هيك بيوم يومين اسبوع ارجع اتفرج عليه الفيديو مرة ثانية. هيك كنت هيك احط، ما بعرف والله شو كان اسمائهم، بس كنت احط فيديوهاتهم قاعد كل شوي اعيدها، كل شوي اعيدها. مين مثلي يا شباب؟ ولا موالح. حبيب قلبي خذ هذه وعضض عليها. Excuse me. Yes. This beef or pork? Beef. Beef you cut here halal? جيب مكرونة. انت ما تسأل ولا خلينا ساكتين. تموت وانت جعانة. هذه سنيكرز. هو في الاعلان اشتغل. We'll have two cheeseburger. Okay, but the burger is pork. Is it okay? البرجر فيه خنزير. We'll have two pizza. The pepperoni is pork also. One steak. The steak. اسمع حبيبي. I'll have one orange juice. في inside bark. You bark. لو سمحت واحد. انا كيف بدي افهم؟ انا بدي افهم كيف كنت تتابع هيك فيديوهات انا وصغير. اقسم بالله يا شباب كنت كما تابعوا لي فيديوهاتهم وارجع عيدهم، كل ما تابعهم ارجع عيدهم، اقعد اضحك اضحك. شو هال هي ابوك يوم الجمعة. من يوم وطالع ولا ولد تعترف فيه. غير الفيديو على السريع لانه اذا ضحكت اهرب بس اهرب. شو انا عم اتفرج على فيديوهات بتضحك ولا شو انا؟ ابدا والله هذا بالمرة مو مزح يا شباب ابدا. عملية الإنزال خلف خطوط الخشب، ولنبدأ عمليات الإنزال. يما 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 عمل لا هيك كتير. كنا عم نضحك بعدين بلشنا اول شي كنا عم نضحك صاروا يطلعونا فيديوهات اكل مشان نحن جوعانين مشان يعذبونا كمان. هلا شو هدول الفيديوهات يا شباب؟ هاي عمليات الانجال، هي عمليات قتل، عمليات قتل. شو هالعالم عمليات الانجال قال شاف شريط حياته كلها. هذا يعني يا غبي يا غبي يا غبي يا غبي، ما في غير احتمالات. يعني المي وسخة، شوفوا يعني هي واحد بيتعمم، هي مي بيتعمم فيها، يعني من كل عقلك انت، يعني انت من كل عقلك. شو القرف هي يا شباب، شو القرف؟ وهون بكون وصلنا اخر فيديو يا شباب. لا تنسوا اللايك والاشتراك، انا وصل الحلم تبعنا 10,000 مشترك، ومع السلامة.